السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم قناة عالم حنان. نبدأ كلامنا كده بالصلاة على النبي، نكسب صلاة النبي. النهاردة جايين لكم بقى هنعمل معاكم الفتة الدمياطي اللي بالصلصة البيضة، فتة اللحمة بالصلصة البيضة. بتوع القاهرة بيعملوها بالصلصة الحمراء، احنا بنعملها بالصلصة البيضة. انا سلقت اللحمة كده اهي، بتستوي على النار اهيت. هي انا ما جبتهاش يعني عشان وقت الفيديو. انا بغليها واكب ميتها، بغليها في ميه واكب ميتها واغسلها تحت الحنفيه، وبقوم بقى مشوحاها في الزيت، حاطه شويه زيت في الحله وعليهم مستكه وحبهان، واقلبها في الزيت اللحمه بالمستكه والحبهان، وانزل عليها ميه مغليه. وما تغلي احط الورق اللورا عشان لو اتحط مع التشويح بيمرر الشوربه، واقوم موطيه عليها وسايباها بقى زي ما انتم شايفين كده تستوي. دي طريقتها. وقطعت عيش الفته، العيش البلدي، قصقصته كده بالمقص، وبشوحه بقى في ايه، في شويه زيت، وطلعه على مناديل ورق. الوقت يا حبايب قلبي العيش اتحمص اهو في الطاسه زي ما اوريكم. سامعين صوت اللهم بارك؟ حاجه عسل كده. هو بياخدش زيت كتير، يعني احنا مش بنحطه في زيت غزير، بنحط حبه كده في الطاسه صغيرين، بس عايز بقى تقليب مستمر عشان يطلع لون واحد كده وجميل. انا بجربه بالعيش الناشف العادي، الفته ما بتبقاش حلوه، وبحطه في الفرن. يعني بحط العيش بقلبه في زيت وادخله الفرن في صينيه تحت الشوايه، يعني برضو ما بيبقاش حلو. هو لازم يبقى كده محمص في الزيت على الطاسه كده، يبقى جميل بقى. ولا بحط عليه توابل ولا ملح ولا حاجه. الشوربه بقى بتاعت اللحمه سريعا كده معانا اهي دخلت في السوا. انا ما حطيتلهاش لسه ملح، ما بحطلهاش ملح الا لما تدخل في السوا. اللهم بارك. شوفوا الشوربه رايقه وجميله ازاي، شوفوا حلاوه الشوربه. ما احطش فيها لا بصل ولا طماطم ولا جزر الا في شوربه لحمه الراس والكوارع. انما اللحمه ديت يعني البلدي اللي هي ما بيبقاش يعني نسبه الزفاره عاليه، انما الكوارع ولحمه الراس نسبه الزفاره عاليه. فبحط بقى ايه مع التشويح الطماطم والبصل وجزر عشان الزفاره. انا بقى شوحتها ازاي هذكركم برضو. غليت اللحمه وكبت ميتها وغسلتها تحت الحنفيه، وقمت جايبه الحله فيها زيت. فبحط السمنه في اللحمه، بحط سمن بلدي في الفراخ بس. جبت زيت وحطيت فص مستكه وحبهان مش كتير عشان ما تمررش، وشوحت اللحمه فيهم. وبعدين بقى نزلت عليها بالميه المغليه، وقمت حاطه بقى الورق اللورا. لما تغلي وطيت عليها بقى زي ما انتم شايفين كده تستوى. لان الورق اللورا ما بحطوش في التشويح الاولاني مع الزيت عشان بيمرر الشوربه، بتبقى بقى الشوربه رايقه وجميله كده. ليه؟ لان لو ما غليناهاش وكبنا ميتها بحس ان لونها غامق، ومهما تشيلوا الريم هي كده لا هيبقى فيها ريم ولا اي حاجه. تغلي توطوا على طول بقى لحد ما تستوى، وفي نص السويه بحط الملح. هنخلص بقى اللحمه نطفي عليها ونعمل الرز معاكم. وهنا بقى يا حبايبي هنعمل رز الفته اللي هو المصري العادي. معايا كوبايتين كوبايتين رز، كوبايتين ميه، الملح، والحله على النار فيها الزيت. انا بعمله بزيت ما بعملوش بسمنه عشان بس ايه تبقى خفيفه للعمليه. بقى هيبقى فيها خل وتوم، صلصه خل وتوم وكده، فعايزين بقى ايه حاجه خفيفه. فالزيت بيسخن على النار عشان ننزل بالرز، والرز الابيض العادي يعني، بس لازم يسخن شويه. ولو عجبكم حبايبي الفيديو ما تنسوش تضغطوا لايك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مني، وتشتركوا في القناه، وتقولوا لكل اصحابكم يشتركوا في القناه، وتفعلوا الجرس بكلمه الكل، وتحطوا اللايك وتكتبوا تعليق حلو كده جميل زيكم. بالله عليكم وانا عايزه اللايكات قد المشاهدات. هننزل بقى الزيت كده سخن، هننزل بقى بالرز. وناخد بقى كده تقليبه في الزيت لحد ما الميه بتاعته تنشف ويفلفل، عشان يبقى الفلفل كده وبيلمع وحلو.
بقى كوبايتين الميه. عايزين تحطوها مغليه حطوها، عايزين تحطوا الميه مغليه حطوها، بس هو كده كده بيطلع مفلفل وحلو يعني. شوف بس الرز اللي على الجوانب، وهنحط له بقى ايه الملح بتاعه. الملح اهو بقى، وهنقلبه، ولما يشرب ميته على نار عاليه نهدي عليه النار يستوي براحته. الرز بقى شرب الميه، هدينا على النار بقى وحطيناه على الشياطه وهدينا على النار لحد ما يستوي. ما عادش بس الا صلصه الخل والثوم هنعملها مع بعض. وبكده بقى يا حبايبي الرز اهو خلاص قرب يخلص بتاع الفته، واللحم خلاص كده خلصت اهي. شوفوا الشوربه، هي الاضاءه اصلا مش، انا حاطه لحمه في الشوربه عشان في بيحبوها كده مسلوقه. وده العيش المحمص. ودي بقى اللحمه ديت حطيت عليها ملح وفلفل وكمون عشان هحمرها في معلقه سمن بلدي. ده السمن البلدي اهو، معلقه سمن بلدي. زيت بقى يعني مش مستحب يعني الزيت، ورشناها ملح وفلفل وكمون اللحمه. وننزل بقى ايه نديها تحميره كده. عندي بيحبوا اللحمه محمره وفي عندي بيحبها مسلوقه، فلازم نعمل من ده ومن ده. بتاكلوها مسلوقه خلاص، بس عشان انا عندي بيحبوها مشوحه شويه كده، عشان الطاسه ديت بقى مكان اللحمه هنعمل ايه طشه الخل والثوم. خلصنا كده تشويح اللحمه اهي بالملح والفلفل والكمون، وحمرناها في معلقه السمن البلدي. هي تشويحه صغيره عشان ما تنشفش يعني كده. عايزين تاكلوها مسلوقه كلوها. حط على وش الفته. هي خلاص خلصت اهي، حطها بقى في الطبق. اللحمه بقى خلاص اتحمرت اهيت في الطبق. هنقوم بقى جايبين بقيت معلقه السمنه، نزود عليها بس حبه زيت صغيرين في نفس الطاسه كده، عشان دي بقى ايه اللي بتدي طعم للفته. معلش الصوت ده بقى مش شفاط لان ايه ما ينفعش اطفيه بقى. هنحط الثوم، دي بقى يا حبايبي طشه الفته اللي احنا عملناها. اللي هي البيضه، الصلصه البيضه اللي بالخل والثوم، غير اللي هي الصلصه الحمراء اللي بتوع القاهره بياكلوها بالصلصه الحمراء. احنا هنا في دمياط بنعملها بالصلصه البيضاء. هنحمص التومه وننزل عليها بالخل. حمصت اهي، نحط بقى الخل. انا عامله كتير عشان الاولاد لازم يحطوا كل شويه على الفته. بعد كده بقى بصوا حبايبي، دي صلصه الفته البيضه. حمصنا الثوم في معلقه سمن بلدي وزيت، ونزلنا عليه بحبه خل زي ما انتوا شايفين. هيغلي هنحط كرنبين شوربه. غلي اهو، نقوم حاطين شويه شوربه كده بس، ويبقى جاهز بقى. اهو حبه شوربه صغيرين بس. دي الصلصه البيضه بتاعه الفته الدمياطي، احنا ما بنعملش الحمراء. حمصنا التومه سريعا في معلقه سمن بلدي وزيت، ونزلنا عليها بحبه خل غلوا، نزلنا بكرنبين شوربه
شوربه لحمه. وكده يا حبايبي بقى الفته تكون جوزت. العيش المحمص اهو زي ما شفتوه، ودي شوربه، الشوربه بقى وفي قلبها اللحمه، وحمرت اللحمه للي عايز لحمه محمره، ودي الصلصه البيضه اللي بالخل والثوم، اهم حاجه الصلصه البيضه دي. وده بقى الرز الابيض. بنحطها بقى طبقات عشان هي ما ينفعش تتاكل الا سخنه، ما ينفعش تتغرف وتتساب، عشان كده مش هعرف اقول لكم الشكل النهائي، هتشوفوه بقى في الصوره المصغره. دلوقتي هنحط طبقه عيش محمص، بنحطش عليه الا العيش المحمص، طبقه عيش محمص وطبقه رز، وفوقيهم الشوربه. الشوربه تبقى ايه يعني مبينه الرز كده حبه صغيرين، بنحط شوربه لحد ما الرز يبقى ايه باين كده سنه، ونقوم حاطين اللحمه فوق الوش سوا محمره بقى او مسلوقه، ونقوم حاطين بقى ايه حبه صلصه من دي كده على الوش، ما نكترش منها عشان بتبقى حاميه شويه، بنحط معلقتين كده 3 على كل طبق او معلقه بس. ولو عجبكم الفيديو حبايبي ما تنسوش تضغطوا لايك وتفعلوا الجرس وتشتركوا في القناه بالله عليكم عشان يوصل لكم كل جديد مني. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.